احنا هنقدر نتغلب على اللي احنا فيه ده كله؟ مش برئيس، كلنا مع بعض. انا احب اكون مع الناس، مش اتكلم ويكلموني ويقولوا لي. لازم تكونوا عارفين ان انا ما اعرفش غير العمل والعمل والعمل. دي بلدنا كلنا ولازم نهتم بيها كلنا. انسان عادي خالص بسيط، مش عايز حاجه غير انه بيحلم لبلده ونفسه يشوفها حلوه.